ومن الناس من يعجبك قوله في الحياة الدنيا ويشهد الله على ما في قلبه وهو ألد الخصام. صدق الله العظيم. أتعرفون ما معنى هذه الآية؟ يقول الله تبارك وتعالى: ومن الناس فريق يروقك كلامه ويثير إعجابك بخلابة لسانه وقوة لسانه ولكنه منافق كذاب. في الحياة الدنيا، في هذه الحياة فقط، أما الآخرة فالحاكم فيها العلام الغيوب الذي يطلع على القلوب والسرائر والعيوب ويشهد الله على ما في قلبه. يظهر لك الإيمان ويبارز الله بما في قلبه من الكفر والنفاق وهو ألد الخصام، أي شديد الخصومة، يجادل بالباطل ويتظاهر بالدين والصلاح بكلامه المعسول. فاتق أيها المسلم من النفاق والكذب في القول والعمل. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.